السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكوكب المراكشي أضاع فرصة أول انتصار ضد فريق زمامرة. المقابلة كانت مقابلة جد ممتازة من طرف الكوكب المراكشي، قدم مستوى جد ممتاز بحيث أن استطاع اللاعب زغودي تسجيل الهدف الأول في الدقيقة 42، علما أن المهاجم السنغالي أضاع عدة فرص سانحة، بحيث أن كانت المقابلة ولا الشوط الأول كان ينتهي على الأقل ب3 أهداف. لكن يعني التسرع وعدم التركيز جعل المهاجم السنغالي يضيع أهداف كثيرة وكانت جد سهلة. في نفس الوقت أن اللاعب منتصر الخزيمي سجل هدف التعادل في الدقيقة 88 لتنتهي المقابلة ب1-1 وتكون أول نقطة بالنسبة إلى الكوكب المراكشي في البطولة. كانت عندنا كذلك مقابلة اتحاد طنجة والفتح الرباطي. مع كل أسف الآن لاحظنا أن اتحاد طنجة جميع المقابلات ديالو إلا وعنده كروت حمراء، يعني لازم أن المدرب هلال الطير يتكلم مع اللاعبين ديالو أن التدخل بخشونة هذا ما تينفعش الفريق وما تيخدمش الفريق. على العموم المقابلة انتهت ب3-0 لصالح الفتح الرباطي. المقابلة اللي تلعبت في طنجة بحيث أن اللاعب سواء سجل الهدف الأول في الدقيقة 42 ومن بعد سجل اللاعب نيشو الهدف الثاني في الدقيقة 74، واللاعب الحراك سجل الهدف الثالث والأخير في الدقيقة 81. كانت مقابلة تقريبا من جانب واحد، وأخذ فيها فريق اتحاد طنجة كارتين حمراء لكل من سانغو وللحارس أمين الوعد، وهذه أشياء ما تستخدمش الفريق كما قلنا. نتمنى التوفيق ونتمنى نشوف أشياء جميلة في المستقبل. الرجاء المتابعة والرجاء الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، وإلى فرصة مقبلة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.